حكايات روعة صابر. قبل ما نبدا القصه كنقول لكم الله يخليكم حاولوا انكم تفاعلوا مع القناه واحد شويه، ديروا شويه ديال البارطاج، لحقاش يعني المشاهده هبطت بزاف ربما، حيت كنت ما مسالياش يعني في ايامات رمضان كان عندي الخدمه بزاف، ربما هذا هو السبب. كنتمنى انكم تعاونوني باش ان شاء الله القناه ديالي ترجع كيف الاول، لحقاش يعني خدمت عليها وما بغيتهاش انها توصل لهذا المستوى اللي هي فيه، بغيت تزيد تطلع ماشي تهبط. كنتمنى انكم فعلا تساعدوني، وكنتمنى ان القصص يكونوا زوينين وكيعجبوكم، ونخليكم مع القصه ونبداوها على بركه الله. وشكرا لكم بزاف. واو على العيالات ملي كيديروا رجالاتهم غاسيل المخ وكيخرجوا عليهم وكيرجعوهم مساخط الوالدين، كيفرقوهم على تصيلتهم كامله وكيبغيوهم ليهم راسهم بوحدهم ولعائلتهم، كيبغيو ينزفوا ليهم الدم ديالهم وما كيعقلوش عليهم. معكم صفاء اللي جيت غادي نعاود لكم واحد قصه اللي تبكي الحجر، قصه ديال ميمتي الغاليه، قصه ديال واحد الام اللي عانات وتكرفصات وتسخسخات وشافت الويل على قبلنا. انا وخويا غنوريكم شنو طرا ليها، وغادي نعاود لكم القصه من الاول، خليكم معايا. كيف قلت لكم انا صفاء، عندي دابا 32 عام، عايشه في فرنسا. فاش كنا داك الساعه باقيين صغار باقا نعقل، كانت الام ديالي مسكينه عايشه مع عائله الوالد ديالي الله يرحمه. كان الاب ديالي مسكين كان خدام وزلق وطاح على راسو بطيحته بموتو. المهم لقينا راسنا عايشين مع ماماتي وعمامي وجداتي وجدي، عايشين واحد العيشه اللي ماشي هي عيشه. الام ديالي مسكينه كانوا دايرينها خدامه، كانوا دايرينها جفاف، كانت مسكينه النهار كامل وهي واقفه ما كتجلش حتى كيجي الليل عاد كتمشي ترتاح. خاصها طيب، خاصها تعجن، خاصها تجفف، خاصها تربي لهم ولادهم، كل شيء منها هي. كانوا داك الساعه عارفين ما عندهاش مسكينه الجهد وما عندهاش كيفاش تهضر وشكون يدافع عليها، وكنا حنا متقلين عليها ما عندهاش كيفاش دير لينا انا وخويا بجوجنا باقيين صغار، وبجوجنا يعني خصها منين توكلنا ومنين تلبسنا وفين تعيشنا، وما عندها مسكينه لا خدمه لا حتى شي حاجه. صافي بقات صابره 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 حتى بديت انا داك الساعه كنكبر. وكان واحد عمي واحد المره كان باغي يتكرفس عليا، وانا بديت كنغوت وكنت هزيت واحد الحاجه ديال الديكور كانت محطوطه حدايا وضربته بها للراس. كان داك الساعه في العمر ديالي 13 عام. تما فاش صافي ناضت المشاكل وكان يعني الروينه غادا تنوض وواحد الفضيحه كانت دارت لهم ماما. تما ماما ما قدراتش نهائيا تصبر، قالت لهم حتى لبنتي الا بنتي، قالت لهم ديروا فيا ما بغيتو، سلخوني ضربوني تسخسخوا عليا تكرفسوا عليا، ولكن بنتي هذيك اللي حتى شي واحد ما يوصل لها وحتى شي واحد ما يأذيها. صافي مسكينه خرجنا ما عندنا حتى شي حاجه، خارجين حنا وياها وربي كريم، خارجه بينا مسكينه وكتبكي وحنا مخلوعين باقا نعقل. انا كنت فايته خويا ب4 سنين، خويا كان داك الساعه باقي صغر مني، انا داك الساعه في العمر ديالي 13 عام هو كان عنده 9 سنين. المهم ربما هادشي اللي عشنا فيه هو اللي خلى ان الاخ ديالي يكون قلبه قاصح وما يعقلش وما يحنش في قلبه، ما فيهاش نهائيا الرحمه. هادشي اللي دار غادي تشوفوا شنو دار، وغادي يعني حتى شي واحد ما غادي يتيق ان هادشي يقدر انه يديروا واحد لميمته على قبل وحده، على قبل يعني مرأة غادي يفرط في اعز واحن وشي حاجه اللي مهمه في الحياه وهي الام. المهم منا مسكينه هزاتنا قصدت الجامع، مشات عند الفقيه ديال الجامع قالت ليه راني وليه وعندي اليتامى وما عندي فين نمشي وانا خايفه وانا مخلوعه وانا ما مولفاش بالزنقه. المهم مسكينه كان الوالد ديالي تزوج بها في واحد البلاصه بعيده، مدينه يعني بعيده بزاف، نواحي ديال الشلوح. كان خدام تمايا وطلاقها عجباتو وجابها.
يعني ما كتعرفش حتى عائلتها فين تمشي لهم، ما بقاتش عندها نهائيا علاقه بهم. ملي كانت جاتها الخبر بان الام ديالها توفات، ومن بعد عرفت بان الاب ديالها كان تزوج، صافي تما العلاقه يعني ديالهم صافي تحبست، وما بقاش كتعرف لا عائلتها لا حتى شي حاجه، يعني ما عندها فين غادي تمشي. صافي مشات عند هذاك الفقيه ديال الجامع، هضرت معاه، قال لها اش غنقول لك بنتي؟ قال لها راه ما نقدرش نبيتك في الجامع، ودابا ما عندي كي ندير لك. بقات امي مسكينه كتبكي عليه، قالت لي ها الشريف الله يرحم لك الوالدين، قالت لي انا جيت قصدتك والمقصود الله، قالت لي هاد الوليدات كي غندير ليهم؟ واش غنبيتهم في الزنقه؟ راه ما عندنا حتى ما ناكلو. قال لها المهم دخلي. دخلها. قال لها تسناي انا غنجيب لكم بعدا غير شي حاجه تاكلوها. مشى باقا نعقل، دار لنا الخبز فيه الفرماج والكاشير، وجاب لنا قرعي ديال الماء، وقال لها كي كولي بعدا وغنشوفوا نلقاو لك شي حل. المهم صافي بقينا جالسين تمايا حتى داك الساعه كان صلى العصر بهم، ومن بعد كان جا عند ماما. قال لها شوفي الشريفه، راني هضرت لك مع واحد السيده راه عايشه بوحدها، الزوج ديالها راه في الخارج، عندها وليداتها، عندها جوج ديال البنيات. المهم غتمشي تجلسي معاها بما تقلبي على راسك، ولكن يعني راه ما غاديش تشدك لديما، راه غادي داك الساعه تجلسي عندها بما تقلبي فين تمشي. وداك الساعه يعني راه ما تلوميهاش الا قالت لك خرجي، الا عيات منك راه على الاقل بعدا غدير فيك واحد الخير، تجلسك معها واحد 3 ايام حتى لسيمانه، راني طلبتها. راه كتعرف يعني الزوجه ديالي، وهضرت مع الزوجه ديالي وقلت لها طلبيها وكل شيء، وهي راه مرا درويشه ومرا كتعرف الله وكتخاف الله، وعلى الاقل يعني ملي قبلات انها تدخلك وما كنعرفوك ما حتى شي حاجه، راه شي حاجه اللي زوينه. بقيت انايا داك الساعه كنت باقا صغيره، انا كنت مخلوعه وما عارفاش يعني فين غنمشي ولا. بديت كنبكي. ماما مسكينه كتسكت فينا، كتقول لي اسكتي يا بنتي، ان شاء الله ربي غيدير لنا خير. المهم ما بقات كدعي معاه، ومشينا عند السيده. خرجت المراه الزوجه ديال الفقيه، داتنا داك الساعه عندك السيده، مشينا عندها للدار. باقا نعقل يعني دخلتنا، الصراحه رحبت بينا، عمرت لنا كويز ديال اتاي، ما خلات ما حطت. في العشاء دارت لنا طويجين، المهم كلينا. جابت لنا الماء، دخلتنا لواحد البيت. المهم مسكينه ديك الليله باقا نعقل عليها، ما جاهاش النعاس. انا داك الساعه شحال وانا جالسه وكنقول لها نعسي يا ماما نعسي، كتقول يا بنتي منين غيجيني هاد النعاس؟ صافي نعست انايا، خليت ماما مسكينه فحال هكاك، ما عرفتش امتى نعست الصراحه. صافي نضنا الصباح الغد ليه، ناضت السيده مسكينه وجدت لينا الفطور. فطرنا، ناضت امي كتهز في الماعن، مشات كتعاونها، قالت لها انتي دايره فيا خير؟ قالت لها على الاقل خليني انا نشقالك. قالت لها بلا ما تسمحني، اللي بغيتي ديرها انا نديرها لك. قالت لها ما حدي انا هنايا معاك، انا داك الساعه يعني غادي نشقالك، وملي نسالي شقايه غادي نخرج نقلب على شي خديمه. صافي داكشي اللي كانت ماما كدير. السيده حتى هي كانت يعني كتعاونها. وانا داك الساعه صافي ما عندي لا فين نقرا لا حتى شي حاجه. خرجت انا وخويا، خرجنا من القرايه داك الساعه، ما عندناش كيفاش نديرو. المهم بقينا جالسين عند ديك السيده، جلسنا عندها 5 ايام. كانت الام ديالي كل نهار كتخرج مسكينه حتى رجليها كيطيبوا، كتمشي كتبقى تقلب على خدمه، تقلب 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 حتى لقات واحد الخدمه في واحد القهوه. كانت ديك القهوه كيديروا المسمن والحرشه والشفنج. وكانت مشات، ومن الزهر كانوا محتاجين شي مرأة يعني اللي تعاون هذيك المرأة اللي كطيب المسمن. كان داك الساعة عندهم الإقبال بزاف، وكانت يديها ما كافياش. والمهم قال لها أنا غادي نشدك، ولكن راه غنعطيك يعني غير كدا وكدا في يعني في السيمانة. ماما داك الساعة عجبها الحال وفرحت، قالت لك باش ما كان يعني نبدا حتى نشوف تاني بلاصه اخرى ولا خدمه اخرى، المهم ما تبقاش بلاش. صافي بدات معاه الخدمه. السيده مسكينه قلبت لينا على واحد البيت، كنا يعني كرينا واحد البيت. وداك البيت فاش كريناه
صراحة كان الخدمة ديال مي اللي ملي كتخلص يا الله تيخلص لينا فلوس داك البيت اللي كنا كارين، وكتشيط شي 50 درهم. فينا هي الفلوس المصروف، فينا هما الفلوس اللي لا مرض شي واحد خصو باش يداوى فينا، يعني بزاف ديال الحوايج كانوا خاصيننا. الام ديالي كانت يعني بغات تدخلنا المدرسه، مشات كطلب في المدير وهذا. المهم انا داك الساعه ما بغيتش ندخل ليها، قلت لها انا صافي ما بقيتش باغيه نقرا. قلت لها انا ما نخليكش هكايا، خصني نعاونك في يعني في الخدمه، خصني حتى انا نخدم. انا داك الساعه كان عندي اكثر من 13 عام، يعني راه صافي راه نقدر انني نخدم حتى انا في شي بلاصه ونعاونها. ماما ما بغاتش، قالت لي لا بنتي قرايتك هي الاولى. قالت لي انا ما حدي، انا بصحتي وانا عايشه، انا اللي غنصرف عليكم، وانا اللي غادي نوصلكم، وانا اللي غادي نقريكم حتى تاخذوا دبلوماتكم وتخدموا. المهم انا قلت لها شوف يا ماما، انا راه كنبقى بنت، يعني راه غيجي واحد النهار وغنتزوج، وربما راجلي واخا يكونوا عندي دبلومات ديال الدنيا غيقول لك جلسي انا ما بغيتكش تخدمي. قالت لي انا بنتي ندير اللي عليا، وداك الساعه ملي ياخذك راجلك يدير اللي عليه. المهم قلت لها خلي غير خويا راجل خليه يقرا. ما بغاتش والو. المهم دخلت كنقرا، خويا كيقرا. خويا كان كيقرا مزيان، يعني ما كانش كيجيب شي نقطه اللي ماشي هي هذيك، ديما كيجيب نقطه زوينه، ديما من الاوائل. انا لا، انا غير كنت كنتساطح مع القرايه، يعني ربما كان السن ديالي شويه كبير، اثرت عليا الظروف والمشاكل، داكشي ما كيبغيش القرايه تدخل ليا مزيان للراس. هز الهم لامي، هز الهم لخويا، هز الهم لراسي. كنشوف يعني ديك العيشه اللي حنا عايشينها راه ماشي عيشه. جاتني مع سن ديال المراهقه، وليت انا يعني باغا نلبس، باغا نقاد. كنشوف البنات في السن ديالي كاع مقادات حالتهم، كيلبسوا حوايج زوينين، وانا والو ما كنعرف حتى شي وحده تما. يعني ديك الكوليج اللي كنت دخلت تقيدت فيها، ما كنعرفش تما البنات. كان صعيب يعني عليا الحال في الاول، كانت الظروف ديالي صعيبه، وجيت يعني لتما ما كنعرفش البنات، وتنشوفهم كل وحده مع صحاباتها، ما عنديش كيفاش يعني حتى ندخل راسي معاهم. صافي بقيت في، ما كملت العام غير بزز. وانا نقول الام ديالي، قلت لها شوفي راه غادا نخرج، انا ما باغاش نقرا، راه غير كتخسري في الفلوس ديالك. والصراحه بقى فيا الحال كنقول فلوس التقياد، فلوس يعني ديال الكتوبه، شحال من حاجه كتخصك، راه زايده عليها. تنقولوا ما غاداش نقرا، ما داك الشيء ما كيدخلش ليا للراس. صافي بقات مسكينه امي، بقات داك الساعه حتى فعلا يعني خرجتني من القرايه واخا ما كانتش باغا. مشيت كنقلب حتى انا على خدمه، كنقلب لقيت واحد المعمل، دخلت خدمت فيه تقريبا واحد 6 شهور. من بعد مشيت خدمت في واحد الباتيسري، خدمت فيه حتى هو تقريبا شي عام ونص. من بعد خدمت في واحد لوطيل. صافي فاش خدمت في داك لوطيل تما، فاش تعرفت على واحد البنت كانت خدامه تما، وهضره كتجيب هضره، هضره تتجيب هضره، حتى عرفت بانها يعني غادا تمشي كونطرا لاسبانيا. كانت غادا تمشي داك الساعه كتجمع في فلوس وخدامه وهذا، وغديها شي وحده يعني لاسبانيا. قالتها ليا صراحه، انا فاش قالتها ليا صافي ما بقيتش، بغيت يعني ندير في راسي انني غادا نبقى عايشه في المغرب. صافي وليت حتى انا كنخمم انني غادي نمشي لاسبانيا، ما بغيتش نبقى تما. ما جات فين تمشي حتى عرفتني على السيده اللي كدي ولقاتني بها. والمهم مشات هذيك صاحبتي، وبقيت انا تا انا كنخدم وكنجمع، كنخدم وكنجمع، كنخدم وكنجمع، كنعاون يعني ميمتي، كنعطيها شي حاجه وكنخبي شي حاجه، وما كنتش نهائيا مديها في راسي. كنبغي نشري حوايج، كنمشي لحوايج البال، كنقول يعني راه كل شي حوايج، راه حتى لا شريت شي حاجه جديده غادي نصبنها وغادا تقدام اللهم. حتى شي واحد ما كيعرفني كنمشي بكري، كنمشي كنهز ليا بياسات زوينين صافي، وكنلبس وكنقاد. وانا كنت يعني تبارك الله كنت عاطيه للعين، وعندي شعري زوين وكنلبس صافي كنبان حتى انا زوينه، وحتى شي واحد ما كيعرف دوك الحوايج واش شاريهم قدام ولا شاريهم جداد. المهم كنت دايره في راسي بانني انا غادي نجمع وغادي نشوف يعني مع ديك السيده باش غادي نمشي.
ما بغيت نقول للوالده ديالي حتى شي حاجه، ما بغيتش نخلعها، وهي كانت متعلقه بينا بزاف يعني لواحد الدرجه اللي ما تصورش. كانت كتموت وتحيا وتنوض وتطيح على قبلنا. كانت مسكينه كتخرج من الفجر وهي خدامه، كتخدم جوج ديال الخدمات. كتخدم مع ديك القهوه اللي كانت يعني خدامه فيها. من بعد كتجي وحده اخرى يعني كتخدم في بلاصتها كتعوضها، وكتمشي. هي كانت كتقابل واحد المراه كبيره في السن، ما كانتش كتنوض، وكانت كتمشي خصها يعني تقابلها حتى كترجع بنتها. المهم كتعطيها شي بركه. صافي بقينا كانت يعني امي شرات الساروت ديال واحد البارطما. ديك البارطما كانت في واحد الحي يعني قديم، ماشي شي حي اللي يعني ديورا زوينين ولا شي حاجه. كان الساروت ما غاليش بزاف والكرا كان رخيص. يعني ولينا قادرين اننا نعيشوا حسن من الاول. خويا كتقرا، امي كتخسر عليه في الفلوس، كتقول ليه حتى شي حاجه ما تخصك. كانت مسكينه باقا نعقل، كتمشي كتشري ليه حوايج جداد، كتلبسو، كتقول ليه ولدي حتى شي واحد ما يكون احسن منك، البس وقرا وديها في راسك وخليني انا ما حدي عندي صحتي. انا اللي غادي انا اللي غادي نخدم، وانا اللي غادي نوصلكم، وانا اللي غادي ندير لكم حتى تكون راجل، واختك حتى هي يعني نكبرها حتى ان شاء الله يجي اللي غادي يديها داك الساعات غادي نرتاح. صافي المهم انا داك الساعه فاش داك الساعه خدات امي الساروت ديال ديك الدار، الصراحه نقصوا عليا بزاف ديال المصاريف. صافي وليت كنجمع اكثر من الاول. مشيت شفت ديك السيده قلت لها انت راه عندي غير كدا وكدا، عافاك الا ما تعاوني معايا، عافاك الا ما يعني حاولي انك تنقصي لي واحد شويه، راني ما فحاليش، راني يعني عائلتي ما فحالهمش، حنا على قد الحال. قالت لي شوفي والو ما نقدرش نهائيا. قالت لي بغيتي تمشي بالكونطرا، ها شحال خصك تعطي كدا وكدا، بغيتي يعني بهاد الفلوس اللي عندك راه غتمشي حارقه يعني بلا وراق. قالت لي راه كاين واحد السيد كنعرفو راه كيدي الناس يعني بلا كونطرا، ولكن راه توصلي يعني كوني هانيه واكيده انك غادي توصلي، يعني غادي يوصلك، ولكن راه غتبقى يعني حارقه تما. والمهم الصراحه انا ما نكذبش عليكم، انا صافي طلع ليا الدم وكنت باغي نمشي، يعني ما بقاش كيبان ليا لا وراق، تنقول غير نوصل نحط رجلي تما وداك الساعه نشوف كيفاش ندير باش ندير ورقاتي. في الاول ما كنتش بغيت نقولها يعني لمي، قلت لا قلتها لها ما غاداش تخليني. وكنت جالسه يعني كان وجاد لقات واحد الباليزه جا معاها ديال الحوايج كنت مخبياها، ما بغيتش نوريها ليها. كانت جالسه كتقلب ما عرفت على شي حاجه، حتى لقات ديك الباليزه مجموعه. قالت لي فين غاده، شنو هاد الشيء؟ انا داك الساعه صافي ما بغيت نقول لها حتى شي حاجه، سكت وتصدمت وبقيت كنشوف فيها. قالت لي فين غاده؟ هي تخلعت كتصحابني فحال غاده نهرب ولا ما عرفت شنو، قال لها راه صافي بحال غاده مع شي واحد. بدات كتولول وبدات كتضرب على فخاضها وكتقول لي ما حشمتيش، هادشي كامل اللي درت على قبلكم باغا تهربي مع شي واحد وديري لي الشوها بنتي. وبدات كتغوت كتبكي وكدير واحد الفضيحه. صافي تما وانا نقولها لها، قلت لها شوفي امي، قلت لها واش انا مسطيه، واش انا غادي نهرب مع شي واحد ونخليه؟ قلت لها راني باغا نمشي، راه باغا نمشي لاسبانيا. راه لقيت واحد السيده يعني غادا تشوف لي مع واحد الواحد وغادي يديوني. قالت لي كيفاش غيديك، واش غتحرقي؟ قلت لها راه نمشي تما وندير وراقي. صافي بدات كتبكي، قالت لي علاش واش سخيت عليك، بغيتي تخليني بوحدي وتمشي ديري هاد الفضيحه في راسك، دابا يلوحوك في البحر، دابا يديروا لك، دابا يفعلوا. المهم بقات كدير يعني شي حوايج في راسها اللي ما كاينينش. شحال وانا كنقنع فيها حتى جبت لها ديك السيده، هضرت معاها قالت لها شوفي الشريفه، راه غادا تمشي وغادا توصل، غير هو الوراق اللي غادا تمشي بهم راه ماشي ديالها، راه ديال وحده اخرى، ولكن راه كوني اكيده انها راه غادي تحط رجليها تما، راه ما يمكنش غادي نديروا فيها شي حاجه خايبه ولا ناديوها. صافي بقات شحال وهي يعني كتشرح ليها باش قدرت انها تقنعها. صافي مشيت انا داك الساعه، مشيت لاسبانيا. هذاك السيد اللي كيدينا تما صافي غير كيحطنا وصافي، ويعني الخدمه ديالو صافي كتسالي، يعني دبري راسك وعومي بحرك ما يعرفكش. المهم كيحطك كيوصلك وتشاو السلام عليكم. صافي فعلا مشيت انا داك الساعه، وصلت لتمايا.
بديت كان حطني في واحد صراحه واحد المدينه اللي كان فيها العرب بزاف. مهم مشيت عند واحد البنات كانوا واقفين. قلت لهم عافاكم بغيت يعني نسولكم الا جات على خاطركم. قلت لهم انا راني يعني ما عنديش الاوراق ويلا جيت وما عرفتش فين غادي فين نقدر انني نخدم. بغيت يعني شي بلاصه اللي نقدر انني نخدم فيها. بغيت شي بلاصه فين نعيش. المهم وحده فيهم كانت صراحه ظريفه قالت لي شوفي اختي. قالت لي راه كاينه واحد السيده راه عندها واحد البرطمه كارياها كتكريها بيوتها. راه كتشد البنات هكا اللي ما كيكونش عندهم الوراق ولكن راه يعني خصك ضروري تخلصيها في الاول. قلت لها شحال كتبغي وانا الصراحه كان عندي شي حاجه الفلوس يعني ديت معايا شي حاجه. قالت لي كذا وكذا. انا كنشوف يعني داكشي اللي عندي الا عطيته لها غتبقى لي شي حاجه قليله ولكن ما كانش عندي الاختيار صافي. يعني عرفتني عليها داتني عندها. عطاتني واحد الناموسيه في واحد البيت. داك البيت كانوا فيه 3 ديال الناموسيات. كتعرفي خصك غير تدخلي باش تنعسي فيه. الكوزينه كتقولنا الا بغيتو داك الساعه تدخلوا الكوزينه تناوبوا عليها ما تدخلوش كاملين ما ديروش ليا المشاكل وما تنوضوش ليا الصداع. صافي المهم كانوا البنات تما حنا تبارك الله قشله ديال البنات اللي في ديك الدار. كانوا فيها 3 ديال البيوت. كل بيت فيه 3 عاد الصالون حتى هو. كانوا فيه 4 ديال البنات. ايوا المهم الا بغينا غير الطواليت خصك تبقاي تسناي شاده السربيس باش تدخلي ليها. المهم عانيت وتكرفصت وتسخسخت ولكن كنقول كل شيء هون يعني باش داك الساعه ناخذ ورقاتي باش داك الساعه خصني نرجع ونعاون ميمتي. خصني نخدم ونصيفط ليها. خصني يعني نعتقهم خويا حتى هو. صافي تكرفصت ولكن المهم واخا كتكرفصي المهم ديك التكرفيصه كتكون زوينه ملي كتشدي يعني فلوس صحيحه ماشي بحال المغرب كتكرفصي وفي الاخر تاخدي 2 ريالات. كتقولي دابا هادو شنو ندير نشري قنبه نقج راسي ولا اش ندير بهاد 2 ريالات هادو اللي كتاخدي يعني شهر وانتي كتضربي. كيعطيوك دوك الفلوس اللي كتقدري تجيبيه يعني في تقل من سيمانه يعني قل من سيمانه. بعض المرات الا خدمتي يعني نهار مزيان راه كتجيبي فيه خلصه ديال الشهر ديال المغرب. في نهار واحد تقدر تدخليها. راه كاين مسكين اللي في المغرب كيبقى يخبط شهر كيعطيو 20,000 ريال. تما الا خدمتي هنا وهنا وهنا راه تجيبيها في نهار. المهم بديت داك الساعه بديت كنتعرف على البنات. كنطلبهم كنحاول يعني ندير علاقه زوينه معاهم حتى خدمت واحد الخديمه في واحد الريستورون. كنت كنغسل الماعن. المهم هذيك كانت اول خدمه ليا صراحه. يعني كنت فرحانه ملي داك الساعه فيما كيقرب الشهر كيبغي يعني نتخلص صافي. كنكون ما قاداني فرحه طايره في السما تنقول يعني غنشد دوك الفليسات. اول خلصه ليا باقا نعقل شديتها. حيت منها الفلوس اللي كنعطي لديك السيده حيت منها شي حاجه باش نقضي والماكله كنت كناكل تما يعني داكشي اللي كان كيشيط كنا كنقدروا ناخذه منه. المهم كنت صيفطتها لميمتي. عيطت ليها وفرحتها. مشات مسكينه للبوسطه خدات ديك البركه وكانت فرحانه وبقات كترضي عليا يعني وكنت كنعيط ليها وكتقول لي الله يرضي عليك بنيتي الله يرضي عليك بنيتي. كنقول لها شوفي ميمتي ما تبقايش تخدمي جلسي للارض انا غادي نصرف عليك وانا غادي نصيفط لك وانا كل شيء يعني انا اللي غادي نديرو غير ارتاحي ليا. المهم مسكينه كانت كتقول لي لا بنتي ما حد عندي الصحه خليني نتحرك غنجلس في الدار ما كاين ما يدار انا ما مولفاش الجلوس في الدار. المهم كنقول لها ديري شي حاجه اللي ما تجهديش راسك فيها. بغيتي تخدمي خدمي ولكن تكيسي على صحتك. خدمي غير خدمه وحده وتكون خفيفه. المهم صافي داكشي اللي كانت نقصات الخدمه ما بقاتش كتنوض في الصباح بكري وكانت يعني كتمشي كتخدم. وخويا كان تبارك الله كيقرا مزيان. كان ديما كيجي من الاوائل. جا في الكاتر يماني كان جاب اول نقطه في القسم ديالو. المهم كنت كنفرح وتنقول لها خليه الا بغى شي حاجه خليه يديرها. ديري ليه السوايع شري ليه اللي بغى يعني ما تحرميش خليه يعيش داكشي اللي ما عشناش حنا الصراحه. في الاول بغيت خويا يعني يتبرع ويلبس ويكون شي واحد اللي ما هاش نهائيا الهم للدنيا. صافي بقات داك الساعه الوالده ديالي مسكينه. انا كنصيفط ليها وهي داك الساعه المهم كتعرف كيفاش تسير دوك الفلوس.
المهم بقات كتجمع، شي كتخسرو شي كتجمعو، شي كتخسرو، شي كتجمعو، حتى فلوس قيمت باش تشري برطمة. وكان عندها هذاك الساروت ديال ديك الدار حتى هو، يعني كانت غادي تبيعو باش داك الساعة غادي يجيب ليها شي، يعني شي فليسات وتزيد شي على شي، وغتاخد شي برطمة يعني باش تكون عندنا الدار، يعني ما نبقاوش بحال هكا بلا دار بلا حتى شي حاجة. كنت عيطت ليها، قالت لي شوفي بنتي راه بغيت نهضر معاك. قلت لها شنو؟ قالت لي راني غادا نشري، راه صافي راه جمعت الفلوس ديال الدار. قالت لي راه ما كنت كنقول لك حتى شي حاجه، راني كنت يعني كنخدم وكنجمع كنكسي خوك، يعني كلشي داكشي اللي كتقولي ليا كنديرو، غير هو انا ما كنتش كنبدر الفلوس. وانا داك الساعه كنت خدامه، خدمه زوينه، كنت يعني بقيت كنتبدل من هنا لهنا. كنت وليت خدامه في واحد الريستورون اللي كانت زوينه، وكنت يعني دايره سربايه، وكانوا كيدوروا معايا الناس. غير التدويره ديال الناس كانت كافياني انا باش نعيش وباش نلبس وباش يعني اي حاجه خصتني كنديرها. صافي قالت لي هانتي المهم راه بغيت نقول لك، حيت هاد الفليسات يعني اكثريتهم راه ديالك. قالت لي واش ندير البرطمه في سميتك ولا شنو ندير؟ قلت لها لا امي، قلت لها انت اللي جمعتيهم، واخا ديالي انا اللي كنت يعني كنصيفط لك، ولكن راه كنتي اللي جمعتي دوك الفلوس. قلت لها انا ما في خباريش هادشي واش جا معاه. قلت لها ديرها بسميتك، قلت لها يعني فلوس ديالك ومن حقك انك يعني ديرها في سميتك. صافي. وكان يعني العكوسات الصراحه انا داك الساعه ما عنديش كيفاش غادا نمشي، انا باقا بلا اوراق ديالي، باقا يعني اموري معقده. قلت لها صافي غير ديري هذاك الساعه وراه غتبقى البرطمه ليا ولك والخويا. المهم داكشي علاش اتفقنا. انا بقيت داك الساعه يعني مقابله غير الخدمه، ما تلاقيتش مع شي ولد الناس اللي يعني بغاني الحلال باش غيتزوج بيا. فعلا كلشي باغي غيتفلى، كلشي باغي غي يستغلك، كلشي باغي يتفلى عليك. المهم ما كانش شي واحد اللي معقول واللي عجبني. بقيت داك الساعه واخا خدامه وهذا، حتى درت داك الساعه الوراق ديالي بوحدي، يعني حتى شي واحد ما دارهم ليا. الباترون ديالي هو اللي عاوني، درت الوريقات ديالي وكل شيء. صافي هبطت داك الساعة. اول مره غادي نهبط شفت ميمتي وشفت خويا تبارك الله كبر ما عرفتوش. امي مسكينه عيات وبدات كتشرف. صافي عشت معاهم داك شهر ونص، كان من احسن ايام حياتي. يعني سافرنا وضحكنا وتبرعنا وما خلينا ما درنا، مشينا كرينا حدا البحر، كنا عاطينا غير الشوايه. ومهم واحد الاجواء زوينه. وخويا تبارك الله كان داك الساعه في سيزياماني، وكان جاب واحد النقطه اللي زوينه، وشريت ليه موتور، خديته ليه كادو. مهم صافي بقيت فحال هكاك، دوزت معاهم ديك العطله، رجعت في حالاتي، خليتهم. ماما كانت فرحانه. الدار صراحه اللي خدات كانت زوينه، يعني دار صغيره ماشي كبيره، ولكن الدار كانت زوينه. والمهم فرشتها بشويه بشويه، كانت مقاداها، وزدت انا فرشت لها الصالون. ملي مشيت عاودت لها الصالون كامل. صافي رجعت في حالاتي. بقات داك الساعه امي هكاك عايشه مع خويا وانا عايشه مع البنات. كنت ما بقيتش عايشه مع دوك البنات في ديك الدار، كنت انا وجوج بنات، كنا كرينا واحد البارطما وعايشين فيها، كنا مرتاحين انا وياهم. يعني واحد البنات اللي معقولات بزاف. تفاهمنا بيناتنا، كرينا ديك البارطما وعايشين بخير وعلى خير. صافي بشويه بشويه بدات كتجي الازمه. الازمه يعني كانت جات في اسبانيا، والخدمه بدات كتقلال، يعني والمصاريف ولات كتجينا صعيبه. ما بقيتش قادره نصيفط لمي يعني الفلوس كيف ما كنت. ولكن دائما كنحاول انني يعني ما نقدرش انني نحرمها ولا ما نصيفطش ليها. ما كنتش كنبغي نقول لها حتى شي حاجه، كنت كندير جهدي باش يعني باش نخدم وباش نوفر وباش. المهم بقيت فحال هكاك. من بعد كانت واحد البنت كانت بغات داك الساعه تمشي لفرنسا، وهي تقولها ليا، قالت لي علاش اللي ما نطلعوش لفرنسا، باقا تما الخدمه باقا هذا. قلت لها كيفاش غنديروا حنا، يعني ما عندناش الناسيوناليتي، عندنا غير وراق ديال تما ديال اسبانيا. قالت لي غير زيدي نتوكلوا على الله. قالت لي اللهم تما نمشيو كيف ما دبرنا هنا، كنا مدبرين ندبروا تما ونعيشوا ونتصاطحوا حتى حنا. راه وحده كنعرفها راه مشات راه بخير دابا، راه قلبت على خديمتها، راه كاريه مع شي بنات.
صافي بقات كتقول لينا فحال هكاك. البنت الاخرى اللي كانت معانا ما بغاتش، حيت كان عندها يعني كان خوها تما مزوج وداكشي، ما بغاتش تمشي تبعد، ما غاديش يخليها. مشيت انا وياها، مشينا لفرنسا. كان عندنا شي بركه ديال الفلوس، مشينا يعني قلبنا. هذيك البنت اللي كانت كتعرفها قلبت لينا فين نجلسوا. جلسنا في واحد البيت انا وياها، كرينا مع شي بنات اخرين. المهم بقينا كنخرجوا كنقلبوا على الخدمه، كنقلبوا. المهم الايام كدوز والعمر كيدوز. خويا كان نجح داك الساعه في الباك ديالو، وكان جاب واحد النقطه اللي عاليه، ودار يعني دار الكليه ديال الطب. كانت قبل فيها. المهم مصاريفها كانت شويه قاصحه. كنت انا كنحاول يعني كندير جهدي باش كنصيفط ليه، يعني كنحيد من لحمي كنصيفط ليه، تنقول ليه غير قرا غير قرا. انا نصاب يعني، وفرحات عليا ان خويا يكون طبيب، راه شي حاجه اللي زوينه بزاف. كنت كنهضر معاه وكنشجعو، كنقول ليه ما تهز الهم حتى شي حاجه، قرا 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 قرا، وانا يعني كل شيء عليا. صافي تسخسخت تكرفصت. المهم ما تخيلوش داكشي اللي داز عليا. وكنقول كل شيء هون، كل شيء هون يعني. داكشي اللي كنت كنديرو، ديك التماره اللي كنت كنضرب وكنشوف انني معاونه ميمتي ومفرحاها وشريت ليها الدار وشحال من حاجه هكا، داكشي كامل كيبرد عليا ديك التماره اللي كندوزها. صافي خويا تيكبر والعمر كيدوز، وميمتي مسكينه كتكبر وكتعيا. حتى خدا داك الساعه كمل القرايه ديالو، وكان خدم في واحد الكلينيك مع واحد الطبيب كان كيقريهم في الكليه، وكان عجبو خويا بزاف. وكان قال ليه انت غادي غير تخرج غادي نشدك معايا. المهم دار داكشي التخصص ديال الاعصاب. صافي مشى خدم داك الساعه في داك الكلينيك. كان باقي داك الساعه مع امي مسكينه بدات كتعيا بدات كتكبر. انا كانوا توفاو ليا الوراق ديال اسبانيا. مشيت بغيت باش نبدلهم. ملي كنمشي كيدومونديو ليا الوراق ديال بلا راني عايشه تما، خصني نكون خدامه تما. المهم لقيت مشاكل كبيره. من بعد صدقت انني سمحت في وراقي ديال اسبانيا باش نقدر انني نبقى في فرنسا. ما كانش عندي كيفاش ندير، يعني خاصني باش نجدد وراقي خصني نكون كاريه تما، خص بزاف ديال الحوايج. والمهم رجعت قبل ما داك الساعه الكارطه ديالي توفى كاع في مره. رجعت قلت انا يعني جالسه تما، جالسه لاقيه خدمه، غادي نبقى تما حتى ندير وراق ديال فرنسا، نشوف كيفاش ندير ليهم. وصراحه يعني صعيب الحال باش ديري ورقه فرنسا الا ما تزوجتيش، ولا يعني ما ولدتيش من الحرام، ولا ما غاديش تقدري انك ديري ورقاتك. صافي صدقت بقيت في فرنسا 4 سنين وانا مسخسخه، 4 سنين وانا في التكرفيس وفي العذاب والخدامي. يعني كنحاول انني نخدم فاش ما كان، اي باش نلقى باش نعيش وباش نعاون يعني امي ونبقى نصيفط لها. ما بغيتش نقطع عليها، وكانت كتشرب الدواء، يعني خاصني نصيفط لها الفلوس باش تشري دواها، ما يمكنش ليا ما نصيفطش ليها فليساتها. خويا داك الساع خدم. ملي خدم ولا مديها غير في راسو. يعني مسكينه امي ما كانش كتبغي تقول لي هذا الشيء، ما كانش كيعتقها بالريال. تعرف على واحد الطبيبه كانت هي خدامه تمايا ديال يعني في داك الكلينيك اللي كان خدام فيه. واحد الطبيبه اللي عائلتها لاباس عليهم، ويعني وبنت الفشوش، واحد البنت اللي صافي نساتو تماما في ميمته ونساتو في يعني في كل شيء. صافي الدري تلف، ولا باغي غير مرتو، وباغي غير عائلة مرتو، وباغي يعني كيفكر غير في راسو غير في حياته. بقى داك الساع عايش مع الام ديالي حتى بغى داك الساعه غادي يتزوج بديك السيده. المهم جا قال لها امي راه غادي نتزوج. ماما داك الساعه شافتها قالت لي بلا ما عجبتهاش. المهم البنت ما عجبتهاش وجاتها يعني ماشي بحال المستوى ديالنا، ما غاديش نقدو عليهم. قالت لي والديها يعني منفخين
وحاسين براسهم. وديك الام ديالها كانت ماشي فحال الام ديالي، يعني ديك الام اللي كتلبس الرومي وخصها تمشي للكوافوره والضفران مصبوغين، وانا ما كترضاش بيا. قالت لي امي مسكينه ما كانتش كترضى بيا. صافي هو فاش شاف بحال هكاك والله اعلم شنو قالت ليه هذيك اللي كان غيتزوج بها، صافي ما بقاش راضي بامي. وكان بقى يدور ليها براسها، كيدور بها كيدور حتى خلاها انها يعني دير ليه الدار في سميتو. قال لها راه خصني نبيع هاد الدار، نبيعو هنايا ونمشي نشري وحده اخرى. هادي راه يعني ما غاداش تقبلها ليا مرتي، ما غاداش تبغي تعيش في دار بحال هكا. قالت ليه امي علاه مالها هاد الدار، حتى هي دار. قال لها لا، وشوفي هما كيفاش عايشين، وانا غنبيع هادي وغادي نزيد ونشري وحده اخرى تكون كبر منها وتكون في شي حي يعني اللي زوين. قالت ليه وليدي انا قال لها وامي راه غادي تمشي تعيشي معايا. قالت لي وعلى مرتك غتبغيني نعيش معاها؟ قال لها ورا داك الساعه راه بالزمن، راك امي راه ما غاديش نلوحك. صافي المهم لعب ليها على الدماغ، قالتها لي انا داك الساعه عيطت ليها انا ما عندي كي ندير داك الساعه، ما عنديش الوراق، ما يمكنش ليا انني غادي نجي وغادي نشوف هذيك اللي غيتزوج بها ونقدر انني نقنعه ولا نبعدها عليه ولا شي حاجه والو. المهم هو تيقضي وتيمضي، عييت ما كنهضر معاه والو. صافي التعمى كان كيبغيها وكيموت عليها. صافي المهم مسكينه ما قدرت ما تقول ليه، بيعها الدار، باعت مسكينه الدار بلا ما تشعر. ومشاو داك الساعه كانوا خداو دار وحده اخرى، خداو دار كبيره ودار يعني في واحد الحي اللي راقي. وكانت مشات عاشت معاهم. ملي عاشت معاهم صافي تما بدات المشاكل تما. خويا بدا كيتصرف مع امي واحد التصرف اللي خايب. غاي كيتنفخ عليها، مرتو كتنفخ عليها، دايرينها فحال الخدامه ما عندهاش الحق يعني باش تقول شي حاجه ولا تعبر على الراي ديالها. تفلى عليها. المهم الدار فاش تباعت ماشي تقول ليه اولدي راه الدار يعني الاخرى كانت ديالي، واختك اللي ما قدرت تقول حتى شي حاجه تتقول يعني راه ولدها راه الكبده ديالها. ما بغاتش حشمت انها تقول ليه شي حاجه. قالت لك جاتني حشومه نقول ليه دير لي النص في سميتي ولا نديروها في يعني في سميتك وفي سميت اختك. المهم ما قالت لي حتى شي حاجه، قالت راه يعني ولدي. صافي فاش دار الدار الاخرى في سميتو صافي ولات كتبان ليه ماما غير متقله عليهم، غير زايده عليهم، غير شي وحده اللي ما عندها حتى شي فايده. مرتو بقات يعني كتحرش فيه كتحرش فيه تتحرش فيه حتى شنو غيدير. تخيلوا شنو غادي يدير بعد ما تكرفصات وخدمت وكبرت وتمحنت وتسخسخت، كيهزها وكيديها دار العجزه. وانا ما جايبه للدنيا خبار. انا كنصوني على ميمتي، حيد ليها التليفون، كنصوني عليه ما كيجاوبنيش، كنصوني ما كيجاوبش، كنخليه الميساجات والو. من بعد ديك النمره ديالو ما بقاتش، كنصوني عليها ما كايناش ديك النمره والو، حتى شي حاجه حتى شي واحد حتى شي خبار ما كاينه. صافي اشنو كندير انايا؟ بغيت نهبال وبغيت نتسطى. عييت، ما عندي حتى شي واحد، ما عنديش فين نعيط، ما عنديش شكون هذا اللي غادي نعيط ليه. كنعرف غير امي وكنعرف غير خويا. صافي انا بقيت كنعيش بحال هكاك معذبه، ما عارفاش خبار على امي شنو كيطرى ليها. انا ما مسامحاش ليه، ما نكذبش عليكم، هادشي اللي دار وهادشي اللي عشتو بسببه انا ما نسمحش ليه. صافي بقيت عايشه مكرفصه في فرنسا حتى تلاقيت مع واحد ولد الناس. تلاقيت معاه مسكين الصراحه يعني واحد الانسان اللي تا هو كان محتاج ليا وانا محتاجه ليه. كان عنده شويه مشاكل في الصحه ديالو، ولكن يعني انا ماشي بغيتو غير باش ندير ورقيه صافي ونسمح فيه. بالعكس كيف ما دار فيا خير، كيف ما يعني بغى انني نكون بوريقاتي، قال لي انا غنوقف معاك حتى ديري وراقك وحتى يعني تقدري انك تكوني مستقله بذاتك. ولا بغيتي داك الساعه بغيتي يا بنت الناس تخليني غير خليني، وانا والو ما قدرتش يعني. هادشي اللي قال لي في الاول، عرفني ما عنديش الاوراق، قال لي شوفي انا غادي نتكاتب معاك يعني ونتزوجوا، وبغيتي تعيشي معايا كزوجه، بغيتي بنت الناس ديري ورقاتك. انا ما قدرتش انني نستغل، كان محتاج ليا حتى هو.
صافي تزوجت انا وياه، بقيت عايشه انا وياه. الصراحه درويش ظريف كيحترمني كنحترمو. اش غندير انا بواحد اخر يعني اللي بصحته يكون فحال العود وما يحترمنيش ويبدا يدير شي حوايج اللي انا ما غاديش نرضى بهم. يعني الصحه كتبقى شي حاجه اللي يعني ماشي بيدينا. ربي من تيكتب عليك شي حاجه راه يعني كتكتب عليك. هو كان عنده واحد الرجل ناقصه كيعرج بها، كان يعني كيدير السبور بالفيلو، كان دار واحد لاكسيدون وكانت مشات ليه رجليه. المهم الحمد لله ماشي شي واحد اللي معطوب ولا صافي. عشت انا وياه، درت وريقاتي غاديه نهبط للمغرب. غنهبط للمغرب تنقول يا ربي كيفاش غادي نلقى ميمتي، كي غندير حتى نلقاها وانا ما عارفه على حتى شي حاجه. اش بان لي غادي نمشي للكوميساريه ديال البوليس، غنعطيهم السميه ديالها، غادي يقلبوا عليها، غادي يشوفوا لي امي فين هي. ما عندي كيفاش ندير يعني. مشيت الكلينيكات، كندور عليهم كاع الكلينيكات اللي في ديك المدينه اللي انا فيها. كنقلب كنقول ربما القى يعني خويا في شي واحد فيهم. المهم ما كيبغيوش يعطيوك. شحال من واحد ما كيبغيش انه يعني يعطيك واحد الجواب. كل واحد كيلوحك الواحد. المهم الحل اللي كان عندي هو انني نمشي للكوميساريه ونديكلاري ونقول لهم راه امي راه كانت عايشه مع خويا، ويعني وطرا وانا ما عارفه على حتى شي حاجه. بقاو تيديروا في البحث. فين غيلقاو امي؟ غيلقاوها في دار العجزه. فاش قالوها لي داك الساع الركابي ديالي تحشو. صافي كنحس براسي غادا نطيح على الوقفه ديالي. حشمت قدام راجلي، حشمت نسمع ديك الكلمه ان راه لقينا الوالده ديالك راها في البلاصه الفلانيه. صافي عطاوني الادريسه. مشيت داك الساع عينيا منفوخين الطريق كامله وانا كنبكي تنقول ما يمكنش انا نمشي نجيب امي من دار ديال العجزه. كيفاش امي اللي كبرات واللي تمحنت على قبلو يجيو لوحه فحال الكلبه حاشاكم فحال هكا؟ راه ما بغاتش تدخل ليا العقل. صافي مشيت عندهم فعلا. كنقول لهم السميه تيقول لي اييه لاله كاينه شنو كتجيك؟ قلت لهم انا راه بنتها. هذيك السيده اللي تما بقات كتخنزر فيا ما عجباش الحال. قلت لها شوفي اختي انا راه كانوا عندي ظروف وانا راه ماشي غادي نلوح امي، انا راه ما عندي حتى شي دخل في هذا الشيء. صافي عيطت ليها. كنشوف امي جايه، كنشوف امي مسكينه واحد الحزن في عينيها وضعافت. شرفت يعني فحال تزادتها واحد 10 سنين غير بالتخمام وبالمشاكل يعني داك الشيء اللي كان دار ليها خويا خرج عليها. لقيتها مسكينه في واحد الحاله. قالت لي مهلين فيا كيوكلونا كيشربونا، ولكن الراحه النفسيه هي اللي ما كيناش. كيفاش يعني غترتاح نفسيا وهي كتفكر وكتشوف ولدها شنو دار فيها؟ صافي خديت ميمتي مشيت ديتها. كنا داك الساعه كارين واحد الدار، ديتها مسكينه ويعني وتهليت فيها وحاولت انني نوكلها احسن ما كاين، ومشيت كسيتها ما خليت ما درت ليها. ولكن عندها واحد النخسه في قلبها. كتجلس مسكينه حتى كتنفس واحد التنفيسه اللي تقولوا راه ما عاد مسكينه شنو طاري. وفعلا يعني داكشي اللي طرا ليها راه ماشي ساهل. صافي انا مشيت سولتها اين كلينيك خدام. مشيت لخويا اش درت ليه؟ طليتو طلطلتو. درت ليه فضيحه في داك الكلينيك. وليت كنهز وكنلوح عليه وكنخبط عليه. كنت غناكل وكنت غادي يعني غندير فيه شي مصيبه داك النهار. المهم حتى ولاو كل شيء كيتفرج فينا. واحد الفضيحه شوهت ودرت ليه الشوهه تمايا. وتمات جايه مرتو جريتها من شعرها. قلت لها يا الجيفه يا الخانزه يا الخماجه يا يعني يا اللي ما كتسوايش يا اللي ما كتصلاحيش. قلت لها انت تبغي امك اللي يدير في هذه الحاله تلوحي لي انا امي في دار العجزه؟ ادويه يا المسلوته كون غا بعدا مراكي في العيالات واحد الفورمه وواحد عوجه السنان واحد ما عرفتش انا خويا شنو عجبو فيها. المهم درت لهم فضيحه حتى كانوا غيجيبوا لي البوليس. المهم بردت قلبي مزيان. صافي اش غادا ندير داك الساع؟ غادا نكري لامي واحد الدار. وشفت واحد البنت
مشيت عند واحد السمسار، قلت ليه بغيت شي بنت اللي تكون يتيمه، شي بنت اللي يعني تقدر تقابل ليا ميمتي وتجلس معاها. شفت واحد البنت مسكينه بقات جالسه معاها حتى راجلي دار لمي دار ليها الفيزا وجات عندنا، والحمد لله دابا راني بخير وعلى خير مهليه في ميمتي. كتجلس عندي حتى كتشبع داك الساع وكترجع. خديت انا واحد الدار تما في المغرب، كتمشي ليها مره كتجلس فيها، كتعيط على ديك البنت الناس مسكينه، كتجلس معاها. ايوا صافي وهكا يعني بقات عايشه كيعجبها الحال. تجي عندنا وثاني كتوحش المغرب، كتقول يا بنتي راني توحشت. مره كنهبط معاها، مره كتهبط بوحدها. وصراحه راجلي الله يعمر ليه الدار. خويا ما كنعرفوش، ما بقيتش نهائيا كنعترف به كاخ، حيدته نهائيا من حياتي، ما مسامحاش ليه نهائيا، ما نكذبش عليكم. المهم كانت هذه هي قصتي وقصه امي الغاليه، امي العزيزه، امي الحنينه، امي اللي داكشي اللي دات علينا ما عمرني ما ننساه. والله يسمح ليه والله يغفر ليه داكشي اللي داروا فيها. صراحه كان صعيب بزاف. كنتمنى لكم كل خير، وكنقول لكم تهلاو في ميماتكم وتهلاو في والديكم، لا اب لا ام، راه ما كاينش في حالهم في الدنيا. انا اللي بعدت وانا اللي حسيت وانا اللي توحشت وانا اللي كنت كنقول فينك امي فينك امي، غير نعنقك وغير نبوس لك داك الراس ونشم ريحتك. اما هو الصراحه ما فهمتش انا داكشي اللي دار فيها. ما عرفتش واش حيت يعني كنا دسرناه اكثر من القياس، واش المشاكل اللي عاش فيه ما عرفتش داكشي اللي خلاه يدير بحال هكا. المهم وكنقول اي بنت الناس حرام عليك يعني ديري في عدوسك هادشي، تقي الله. اي وحده كتفكر انها تحرم يعني الولد من مو وتجر يعني راجلها ليها باش هي داك الساعه تبقى مستفرده بيه وباغا ليها الخير غير ليها هي، كنقول لك اختي فكري حتى انت راه غديري الوليدات، فكري ملي غديري وليدك واش تبغي ان تجي واحد بنت الناس ودير لك نفس الشكل. المهم كانت هذه قصتي وقصه ميمتي وقصه خويا ومرته شنو دارت. يعني كيفاش حتى بدلاتو. وانا ما كنلومهاش هي، انا كنلوم خويا لحقاش كان هو الصراحه اللي خصو انه يدير لميمته واحد القيمه ويفرضها عليها ويقول لها هذيك راه امي، هذيك راه هي اللي رجعتني راجل باش تجي انتي وتاخذيني. المهم ما نطولش عليكم خواتاتي، وبسلام عليكم وشكرا على الاستماع ديالكم. كانت هذه هي القصه ديال هاد السيده اللي تكرفصات وكبرت وكبرت وعانات وتحرمت باش تلبس وتصبط وتقري باش ترجعوا راجل. الحمد لله ان البنت ديالها ما نساتش ليها خيرها، الحمد لله ان الكرش بعد المرات كتولد الزوين وكتولد الخايب. كنتمنى لكم اخواتاتي كل خير، وكنتمنى ان القصه تكون عجبتكم، وكنطلب منكم انكم تبارطاجيوها مع الناس وانكم ديروا ليها لايك الى عجبتكم. وإلا كنتو باقي ما تشاركتوش في القناه ديالي مرحبا بكم والف مرحبا. كنشكر اي وحده دخلت عندي، وكنشكر اي وحده خلت لي تعليق زوين. كنشكركم فعلا من قلبي، وكتفرحوني بتعاليقكم الزوينه. وخليت لكم الراحه، ونتلاقاو في قصه جديده ان شاء الله.